بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أحبابي وأخواتي، أقدم إليكم اليوم تفسير رؤية الشبشب في المنام. يرمز رؤية الشبشب أو لبسه في منام الفتاة العذباء إلى الارتباط والسعادة إذا كان جميل ومريح، وإذا كان بشعا فهو دلالة على أنها لا تصون أو تحصن نفسها بشكل جيد. وفي حالة إذا رأت الفتاة العذباء بأن الشبشب لا يناسب ثيابها ومنظره غير مقبول، فإن الرؤية ترمز إلى اتباعها نهجا يخالف مبادئها وسيرها في طريق خاطئ، وعليها الانتباه جيدا والعودة إلى الوراء. رؤية الشبشب في منام العذباء يدل على تكبرها ونظرتها المتعالية التي تنظر بها إلى الآخرين. في حال استخدمت الفتاة العذباء الشبشب من أجل القضاء على الحشرات أو ما شابه ذلك، فإن الرؤية تعني بأنها راضية بإساءة الآخرين لها. تشير رؤية الشبشب في منام المرأة المتزوجة إلى رعايتها الجيدة لأولادها، وإن رأت المرأة المتزوجة في منامها بأنها تلبس الشبشب ولم يكن مناسبا للثياب التي ترتديها، فإن الرؤية تشير إلى اختلاف البيئة والعادات والتقاليد بينها وبين زوجها. أما رؤية كوكب الحمام في منامها تدل على تكبرها على زوجها. إذا رأت المرأة المتزوجة في المنام بأنها تقضي على الحشرات أو ما شابه بواسطة الشبشب، فإن ذلك الرؤية تدل على طلب عون ومساعدة زوجها لا من أجل الوقوف في وجه الآخرين والتصدي لهما. وتدل رؤية الشبشب أو لبسه في منام المرأة الحامل إلى إنجابها لمولود ذكر مريح ومرن بالتعامل، وتربيته سهلة، وسيسعد به أبويه ويكون لهما سندا ودعما في هذه الحياة. إذا رأت المرأة المطلقة في منامها الشبشب وقامت بلبسه في منامها، فإن الرؤيا ترمز إلى زواجها مرة أخرى من رجل صالح يتمتع بأخلاق حميدة، وسوف تدخل السعادة والفرح إلى قلبها بإذن الله. أما إذا رأت المطلقة بخلع الشبشب من قدميها في المنام، فإن الرؤيا تشير إلى قدرتها الكبيرة في حل مشاكلها القديمة والمتراكمة بنفسها. رؤية الشبشب البلاستيك في منام المرأة المطلقة يرمز إلى بداية مرحلة جديدة من حياتها مليئة بالسعادة والبهجة. تدل رؤية الشبشب أو لبسه في منام الرجل المتزوج على وقوعه في ضائقة مالية كبيرة، وقد تنهال عليه المشاكل التي من الصعب إيجاد مخرج لها. أما رؤية الرجل المتزوج في منامه بأنه يلبس الشبشب الضيق على قدميه، فإن الرؤية ستسبب له المزيد من الحزن والأسى، وتجلب الهم والغم والنكد. ورؤية خلع الشبشب في منامه أيضا دلالة على الفرج واليسر القريب. إذا رأى الرجل المتزوج في منامه بأن الشبشب واسع على قدميه، فإن الرؤيا إشارة إلى الأموال الكثيرة التي سينالها بإذن الله والسعة في الرزق والمعيشة. رؤية ضياع الشبشب في المنام للفتاة العذباء من الرؤي الغير مستحبة. بترمز رؤية ضياع أو فقدان الشبشب أو سرقته إلى قطع علاقتها مع شخص، أو قطع علاقة عاطفية، أو انتهاؤها، أو إنها دلالة على إلغاء مشروع سفر ما يؤدي إلى الانزعاج هذه الفتاة، حيث يتحول مزاجها إلى مزاج سيء. والرؤية إشارة أيضا إلى ضياع الجهود المبذولة في العمل وذهابها لإدراك الرياح. رؤية ضياع الشبشب أو سرقة الشبشب في المنام للمرأة المتزوجة هي تدل إلى بذل ما بوسعها من جهود في سبيل تربية أولادها تربية سليمة، ولكنها تفشل في إصلاح أحوالهم وأوضاعهم. وقد تكون الرؤية دلالة على خلق المشاكل والمتاعب بينها وبين زوجها، التي ربما تصل إلى حد القطيعة والهجران أو وقوع حد الطلاق. تفسير رؤية ضياع أو سرقة الشبشب في المنام للحامل هي تدل على تعثر أمور حملها ووضعها للمولود، وهي الآن بأشد الحاجة للرعاية والعناية الطبية اللازمة،
خلال فترة الحمل والإنجاب. ربما يكون وضع الوليد بحاجة إلى الاهتمام والرعاية الصحية بشكل جيد وكبير. رؤية ضياع أو فقدان أو سرقة الشبشب في منام المرأة المتزوجة يشير إلى تجاوز المحن والشدائد والصعاب وتخلصها من كل آثار أو تبعات زواجها السابق. وقد تكون الرؤية إشارة إلى فشلها في عودة العلاقات بينها وبين طليقها، وفشلها أيضا بالرجوع إليه. وترمز الرؤية أيضا إلى فشلها في الحصول على حق رعاية أطفالها وحضانتهم. رؤية ضياع أو سرقة أو اختفاء الشبشب في منام الرجل يدل إلى فشله وعدم إحرازه تقدما في العمل، أو إنه يواجه عدد من المشاكل الكبيرة وتجاوزها بحكمة وتعقل. وتشير أيضا الرؤية إلى تراجعه في قرار السفر لعدة أسباب خارجة عن إرادته، والرؤية إشارة واضحة لتعثر أمور الرجل ووقوعه في ضيق. حلم ضياع فردة شبشب تدل على شبشب واحدة. ضياع فردة شبشب واحدة في المنام تدل إلى تقصير الحالم في أداء عمله وعدم إنهائه كما ينبغي. والرؤية أيضا تنذر بتقصيره في علاقاته وواجباته تجاه أهله أو أصدقائه أو جيرانه. من الممكن أيضا أن تؤدي إلى قطع العلاقة بشكل مؤقت. كما بترمز هذه الرؤية إلى الشر الذي يتطاير من عيني الحالم. أما إذا حاول الحالم إصلاح الشبشب ولبسه في المنام مرة أخرى، الرؤية إشارة إلى تيسير أموره وأحواله واستقرار حياته. شراء الشبشب في المنام للعزباء يشير إلى زواجها من شخص فقير الحال لا يملك من الثروة إلا القليل، وإلى حظوظها القليلة والمتعثرة والضيق في الأحوال والأموال. شراء الشبشب في المنام للمتزوجة يشير إلى أنها مستمتعة جدا بالنصائح والإرشادات، مستمعة للنصائح والإرشادات وكثيرا ما تعمل بها، وهي كثيرا ما تغض النظر عن الأشياء السطحية والأمور التافهة. شراء الشبشب في المنام للحامل تدل على أنها بحاجة ماسة إلى الاستشارة الطبية بين الحين والآخر، خاصة إذا كان حملها الأول، وتدل على حاجتها الشديدة لوجود شخص يقف إلى جانبها ليسهر على خدمتها ويعينها في قضاء شؤونها والعناية بها خلال فترة الحمل. شراء الشبشب في المنام للمطلقة بيرمز إلى الحاجة الشديدة لمن يقدم لها الدعم المادي والمعنوي والنفسي لتستعيد حياتها من جديد بعد مرورها بوقت عصيب من جراء طلاقها والإجراءات المترتبة بعد وقوع الطلاق، وحاجتها إلى المساعدة من قبل عائلتها لتقضي على الفراغ الكبير الذي سبب لها زوجها السابق. أما رؤية شراء الشبشب في حلم الشاب الأعزب إلى ارتباطه يدل على ارتباطه وزواجه من امرأة أرملة أو مطلقة ولديها ولد، وقد تكون الرؤية إشارة إلى تعثر أوضاعه وأحواله أو قطع علاقته بشريكته وحبيبته. أما إذا رأى الرجل المتزوج هذه الرؤية في منامه، رؤية شراء الشبشب، فإنها هذه الرؤية تدل على رغبته القوية بالزواج من امرأة أخرى، إلى أن زواجه هذا لا يختلف عن زواجه الأول. يعني إذا رأى الرجل المتزوج هذه الرؤية في شراء الشبشب في المنام، فإن هذه الرؤية تدل على رغبته القوية بالزواج من امرأة أخرى، إلى أن هذا زواجه لا يختلف عن زواجه الأول، فعليه الانتباه. إذا رأى الحالم في منامه أن شخص ميتا يقوم بشراء شبشب، تدل هذه الرؤية على حاجة الميت للدعاء والاستغفار له والتصدق على روحه. أما إذا رأى الحالم في المنام بأنه يشتري شبشب ويقدمه للميت، فالرؤية دلالة على أن الحالم يقوم بالأعمال الصالحة وتقديم المساعدة للآخرين. الشبشب المقطوع في الحلم إذا رأته الفتاة العزباء، فإنها بترمز إلى عدم برها بوالديها وعقوقها لهما وتمردها عليهما. وفي حالة أضاعت العزباء الشبشب وبدأت البحث عنه في المنام، الرؤية ترمز إلى وقوعها في مشكلة مع أهلها، لكنها ستضطر للخضوع والانصياع لهما. أما إذا رأت المرأة المتزوجة هذا الحلم، فالرؤية تشير إلى علاقة المتزوجة مع الناس، ورؤية ضياع الشبشب في منامها إشارة إلى ضياع حقوقها.
قطع الشبشب في المنام يشير إلى وضع نهاية لعلاقة معينة، وعلى الأغلب قطع علاقة عاطفية وانتهائها بشكل كامل، وقد ترمز إلى تحطم آمال الحالم وانهيار أحلامه التي سعى جاهدا في سبيل تحقيقها. أحبابي وأخواتي، كل من يرغب في تفسير حلمه يكتبه في الكومنتات، سوف أقوم بتفسيره بإذن الله تعالى في الحال. لمتابعتي الدائمة بقناتي فسر حلمك مع علا، اشترك وفعل زر الجرس اختار الكل، والضغط على زر اللايك ليصلكم كل جديد. تحياتي لكم جميعا.